بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها السادة الأفاضل والسيدات الفضليات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في قناة رايزن كلام. إني أريد أن أسجل سلسلة من الفيديوهات الصغيرة على تاريخ الأدب العربي، نتحدث فيها عن كل مرحلة من المراحل التي مر بها الأدب العربي بكل تفصيل إن شاء الله تبارك وتعالى. ونتحدث في هذه السلسلة كيف ولدت هذه اللغة، وكيف نشأت وترعرعت وشبت حتى بلغت إلى ما بلغت من الجمال والكمال والازدهار والرقي. ففي هذا الفيديو الأول نتحدث إن شاء الله عن نشأة هذه اللغة الكريمة وترعرعها. فكما نعلم أن كل لغة من اللغات إنما هي في أول أمرها لا توجد فيها إلا كلمات قليلة جدا، ولا يوجد فيها إلا كلام بسيط، ولا توجد فيها النصوص الأدبية، الكلام الأدبي، العمل الأدبي، لأنها ضيقة ومحدودة ومقيدة ولا تحمل إلا كلمات قليلة جدا. فلا يستطيع أديب ولا شاعر أن يعبر عما يحسه وعما يفكر فيه وعما يتخيله في تلك اللغة، لأنها قليلة الكلمات وقليلة التعبيرات. فإذا أردنا أن نعلم كيف كانت اللغة العربية في أول أمرها وفي طفولتها، لا نستطيع أن نعلم هذا الأمر، لأن الكتب التاريخية لم تسجل طفولة اللغة العربية. كل ما نجد في الكتب التاريخ عن اللغة العربية هو في ذلك الزمن الذي كان قبل بعثة النبي صلى الله عليه وسلم بقرن ونصف قرن، وذلك زمن شباب اللغة العربية، وليس ذلك الزمن زمن طفولة اللغة العربية. كان هذا الزمن زمن شباب اللغة العربية. كانت اللغة العربية شابة وكاملة ومزدهرة في هذا الزمن، في هذه المدة. فنبغ في هذه المدة الشعراء الكثر استطاعوا أن يعبروا عما في أنفسهم على أحسن وجه. فولد في هذا الزمن مهلهل بن ربيعة وأخوه كليب، ونبغ في هذا العصر امرؤ القيس وزهير بن أبي سلمى وعمرو بن كلثوم وعنترة بن شداد العبسي وطرفة بن العبد ودريد بن الصمة. هؤلاء الشعراء النبغاء البلغاء الذين تركوا تراثا أدبيا رائعا للأدب العربي، فهم كانوا في هذا الزمن، فهم تركوا أشعارا قيمة جدا. هذه الأشعار دليل على أن اللغة العربية كانت مزدهرة في ذلك الزمن، كانت مزدهرة وكانت جميلة وكاملة في ذلك الزمن. ورغم أن المواضيع كانت قليلة جدا، هم لا يقولون الأشعار ولا يقولون الأبيات إلا على الفرس أو الإبل أو المرأة أو الخمر. كل هذه الموضوعات كانت عندهم، وليس عندهم المواضيع الأخرى سوى هذه الموضوعات القليلة. ولكن رغم قلة الموضوعات استطاعوا أن يتنوعوا في الكلام،
فتارة يصف شاعر عن الفرس فيأتي بأشعار جميلة رائعة، وتارة يقول شاعر آخر أبياتا على الفرس فيأتي بأبيات أخرى وأجمل منها. مثلا امرؤ القيس يصف فرسه فيقول: وقد أقتدي والطير في بكناتها بمنجرد قيد الأوابد هيكلي. وهذا الشاعر نفسه يقول وهو يصف فرسه: مكر مفر مقبل مدبر معا كجلمود صخر حطه السيل من علي. فهم كانوا يتنوعون في الكلام. وأكبر دليل على ازدهار اللغة العربية في هذا الزمان أن الشيء الواحد كان له كلمات كثيرة جدا. الشيء الذي يتعلق بحياتهم ومعيشتهم هم كانوا يجدون وكانوا يخلقون له الكلمات الكثيرة. مثلا الفرس له كلمات كثيرة جدا ولا نستطيع أن نحصيه. وكذلك الإبل كان للإبل كلمات كثيرة جدا. وكذلك للأسد، هناك للأسد كلمة ضيغم وضرغام وليث وكذا وكذا وكذا، ولا نستطيع أن نحصيه في هذا الوقت، ولا نستطيع أن نحفظه إلا بعد تعب ومشقة بعيدة ومشقة كبيرة جدا. فهذه الكلمات لشيء واحد، هذه كثرة الكلمات لشيء واحد تدل على أن اللغة العربية كانت مزدهرة وكانت كاملة وكانت شابة في ذلك الزمن. نكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو الأول، لأننا نريد أن نسجل الفيديوهات الصغيرة، فسوف نتحدث عن شعر هذا العصر، يعني العصر الجاهلي وميزاته في الفيديو القادم. ومع السلامة، إلى اللقاء.